تخيل إنك في يوم من الأيام حد يعرض عليك $1,000,000، مليون كامل، بس علشان تتخلى عن وعد قديم، وعد يمكن الناس نسيوه. هل كنت هتقبل ولا كنت هتتمسك بكلمتك حتى لو دفعت تمنها غالي؟ القصة دي هتخليك تعيد التفكير في معنى القيمة والوفاء والنجاح الحقيقي. وقبل ما نبدأ القصة، كل أسبوع بنشارك قصص حقيقية قصيرة تلهمك وتخليك تشوف النجاح بشكل مختلف. لو بتحب النوع ده من القصص، خليك جزء من الرحلة واضغط اشتراك عشان ما يفوتكش أي قصة جديدة. كان في راجل بسيط اسمه سامي، شاب عادي زيك وزي أي واحد فينا. بدأ حياته من تحت الصفر، ما كانش عنده لا راس مال ولا ورث ولا شبكة علاقات، لكن كان عنده حاجة واحدة بس، وهي الكلمة. وعد لصاحبه من سنين، وعد بسيط يمكن الناس تشوفه تافه، لكن بالنسبة له كان مبدأ. مرت السنين وسامي تعب، وقع وقام وحاول وفشل وبدأ من جديد، واتكسرت جواه حاجات كتير، بس كان دايما بيقول لنفسه: أنا مش هبيع كلمتي حتى لو الدنيا كلها عرضت عليا دهب. وفي يوم، بعد ما أصبح عنده مشروع صغير ناجح في التصميم، جاله عرض من شركة ضخمة، كانوا عايزين يشتروا منه فكرة كاملة مقابل $1,000,000. بس كان في شرط واحد: إنه يتنازل عن وعد قديم لصاحبه، وإنه ينسى الشخص ده كأنه عمره ما كان. سامي سكت لحظة. كل اللي حواليه قالوا له: يا راجل، $1,000,000! كل الناس كانت وافقت. لكنه ابتسم وقال: الفلوس بتروح وتيجي، لكن الكلمة لما بتروح ما بترجعش. رفض المليون وفضل مخلص لوعده. والمفاجأة، بعد شهور نفس الشركة رجعت له بعرض تاني، بس المرة دي مش مليون، كان ضعف المبلغ. قالوا له: احنا احترمناك واحترمنا موقفك. الناس اللي عندها مبدأ نادرين جدا في الحياة. ساعتها سامي أدرك إن الوفاء مش بيأخره، الوفاء بيرفعه. الناس يمكن تضحك عليك النهاردة، لكن بكرة هتحترمك. القصة دي مش بس عن المال، دي عنك انت كمان، عن الحلم اللي ممكن يبدأ من ولا حاجة، عن قدرتك تغير حياتك خطوة بخطوة، بفكرة، بمبدأ. النجاح مش دايما في الفلوس، النجاح إنك ما تبقاش نسخة مكررة من كل الناس. وسامي اللي بدأ من تحت الصفر قرر بعدها يعمل مشروعه الخاص في التصميم والابتكار، مش عشان يكسب بس، لكن عشان يلهم غيره إن كل فكرة ممكن تتحول لمصدر دخل حقيقي. وده بالضبط اللي أنا نفسي بشاركك فيه. أنا بدأت زي سامي بفكرة بسيطة وشغف بالتصميم، وحولتها لمكتبة تصميمات كاملة تقدر تبدأ منها رحلتك وتكسب من شغفك. مش محتاج تكون محترف، انت محتاج تبدأ بخطوة واحدة بس، وهتتفاجئ قد ايه التغيير اللي ممكن يبدأ من تصميم واحد، من فكرة واحدة، من مبدأ واحد. وطبعا هسيب لك لينك المكتبة في الوصف تحت. وسامي بعدها اتعلم درس عمره، إن الوفاء مش بس خلق، الوفاء هو رسالة بتبعتها للعالم كله، إنك شخص يمكن الاعتماد عليه. حتى لو محدش شايفك النهاردة، بكرة هيحكوا عنك. وفي وقت الناس فيه بتجري ورا الشهرة، ورا الأرقام، ورا كم كسبت، في ناس قليلة لسه بتدور على القيمة مش الكمية. وسامي بقى قدوة لكل شاب عنده حلم صغير، لكل واحد حاسس إنه متأخر، لكل شخص فاكر إن النجاح بس محتاج فلوس. لأ، النجاح محتاج نية صافية ومبدأ وإصرار. وعارف، بعد فترة بسيطة مشروع سامي كبر، بقى عنده فريق، وبدأ يساعد شباب تانيين يبدأوا شغلهم الخاص. وبقى دايما يقول لهم: المليون الحقيقي مش اللي في البنك، المليون الحقيقي هو راحة ضميرك لما تكون مخلص لنفسك. الكلمة اللي تمسك فيها النهاردة هي اللي هتبني اسمك بكرة. والاختبار دايما بيجي وقت ما تبقى قريب من حلمك عشان يختبر، هل انت جاهز تكسبه ولا لسه بتدور على الطريق السهل. فكر في حياتك النهاردة، هل في وعد نسيته
هل في مبدأ تنازلت عنه؟ يمكن اللحظة اللي ترجع فيها لقيمك هي نفسها اللحظة اللي ربنا يفتح لك فيها باب جديد للرزق. وفي عالم يبيع فيه الناس وعودها، تذكر دائما أن الوفاء هو أعظم ثروة ممكن تملكها.